بسم الله الرحمن الرحيم. حبايب قلبي كابتن ريشه، كلمتين كده يا جماعه الخير عن ماتش الاهلي وفاركو اللي خلص 2-1. الحمد لله، تاسع فوز على التوالي ودي اهم حاجه في الموضوع. مبروك مبروك مبروك. الماتش ده عندنا فيه شويه مشاكل بسيطه. في رايي كولر لازم يعيد تفكير في طريقه واسلوب ادائه في اثناء الماتشات، بمعنى احنا باين قوي العيوب اللي عندنا من اول الشوط الاولاني. مع ذلك التغييرات برده كالعاده متاخره. كولر لو فضل يفكر بالطريقه دي انا اعتقد والله اعلم ان شاء الله ما يحصلش ان الدوري بالمنظر ده هيضيع. رقم 2 ان احنا محتاجين تدعيم دفاعي، يبقى احنا محتاجين مدافع جامد جدا مع عبد المنعم، لان عبد المنعم لوحده مش هيقدر، فضلا ان عبد المنعم نفسه عنده مشكله كبيره برده، وده هيتشوف وده هنتكلم فيه بعدين. رقم 3 احنا عندنا مشكله يا جماعه الخير، ان احنا قلنا قبل كده ان والله الاجهاد بيأثر على الفرقه والاجهاد بيبوظ الدنيا واللعيبه مجهده بقالنا اسبوع بنلعب، بقالنا اسبوع مريحين، ومع ذلك برده الغلطات هياها. خط النص وخط الدفاع عندنا بيغلط نفس الغلطات بالظبط. طيب نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبتدي كده نتكلم نفصص الموضوع ده واحده واحده. رقم 1 الشوط الاولاني ابتدى احنا بنلعب 4-3-3 الطريقه بتاعتنا المعروفه. اللي اختلف فيها بس شويه ان احنا بنلعب خالد عبد الفتاح باك يمين وقدامه طاهر جناح يمين. طيب المشكله كلها كانت فين؟ المشكله كلها ان الماتش ده فضلنا برده كالعاده بنهاجم بناحيه واحده، احنا الناحيه الشمال بس اللي بتهاجم، ناحيه امام عاشور، ناحيه كريم فؤاد، ناحيه حسين الشحات، الثلاثه دول هو اللي عليهم الهجوم كله. طب الناحيه اليمين شبه ميته، ما اقدرش الوم على خالد عبد الفتاح لان الراجل اصلا يا دوبك طالع ما لعبش ماتشين على بعض ولا ثلاثه الموسم ده، انت جبته من الثلاجه بالبلدي ما اعرفش بناء على ايه اساسا، ومع ذلك انت جبت ولعبت الراجل، وانا في رايي ان هو ما اداش وحش، يعني معقول بالنسبه لواحد ما بيلعبش بقاله فتره طويله. طيب بالنسبه لطاهر، طاهر عنده مشكله هي مشكله طاهر المعروفه. طاهر مش لعيب حريف، طاهر هو لعيب خط، لازم يكون عنده مساحه كبيره عشان يقدر يطلع حاجه، اذا قدر اصلا تطلع منه حاجه، ده في حاله وجود ان المساحه كبيره اساسا. طيب بما ان المدرب بتاع فاركو في الاول ما ابتداش ان هو يدي الاهلي مساحات كبيره، الراجل عمل ايه؟ قعد فتره طويله في الماتش، في الاول 10 دقائق او ربع ساعه بيلعب بفكره ان هو بيلعب الاوفسايد. كذا مره الكوره بتتلعب لحسين الشحات بتبقى اوفسايد او لكريم فؤاد اوفسايد. فالراجل اول الماتش حب ان هو يهبط الاهلي عن طريق ان هو يبتدي يلعب على الاوفسايد. بعد كده بدا يرجع خالص يلعب لو بلوك، هو يرجع الفرقه كلها تقريبا على حدود ال 18، وبدات انت تلعب بالطريقه باسوا طريقه الاهلي ما بيحبهاش، ان الفرق كلها تتكتل قصاده وما يقدرش ساعتها. هنا بقى بيبتدي حصل شويه مشاكل. المشاكل الاولانيه هي امام عاشور. امام عاشور انا في رايي ما جاش الماتش ده، اسوا ماتش لامام عاشور انا شفته من فتره طويله. انا مش فاهم كان عايز يعمل ايه. كل كوره تقريبا هو عايز اي كوره تيجي ناحيه الشمال هو عايز يبصم عليها دايما، ما تفهمش فيه ايه. تحس ان هو بيحاول يجهز اي مسافه، اي خرم يقدر يشوط منه. طبعا اللعيبه اللي قدامه مش اغبياء، اللعيبه فاهمه اللي الامام عايز يعمله، وبالتالي بقى كل ما الكره تقرب منهم اتنين عليه كابسين عليه، طبعا ما بيعرفش يشوط، مش قادر يلاقي مساحه. طيب بقى عندنا مشكله تانية ان هو بيحتفظ بالكره كتير. في اوقات تانية عندك كريم فؤاد فاضي او حسين الشحات فاضي، يفضل محتفظ بالكره لحد ما الدنيا تتزنق عليه ويبتدي يلعبها للي جنبه. طب ليه؟ دي حاجه. الحاجه التانية ده هيجرنا لمشكله كولر. طب انت شفت اصلا المنظر ده من الاول، ليه امام يقعد لحد الدقيقه 80؟ ليه؟ ما هو خلاص انت شفت ان الماتش مش بتاعه والنهارده مش يوم، خلاص يطلع. دي حاجه. الحاجه الثانيه اللي احنا عايزين نتكلم فيها، طبعا انا في رايي ان احنا النهارده صنعنا شويه فرص كويسه، تمام مفيش مشكله. رايي الشخصي اللي انا بقوله وقلته من فتره ان اسامه ابو علي ما ينفعش تعتمد عليه كمهاجم اساسي للاهلي. اسامه ابو علي يا جماعه الخير مش الكواليتي المهاجم اللي تقدر تقول هو ده المهاجم بتاعنا، هو ده اللعيب الجامد، هو ده اللي انا هقدر اعتمد عليه. في رايي الشخصي ان ده ما ينفعش. طيب نيجي اللي بعد كده. عندنا مشكله طبعا ظهرت جدا من بعد ما جبنا الجون الاولاني، وهي اخر 5 دقائق في الشوط الاولاني. شفنا اكتر من كوره لقينا فاركو رايح بيها، منهم كوره اللعيب بتاع فاركو اتصلحت له الكوره على حدود ال 18 ومشى 3-4 خطوات ومفيش اي حد من الفرقه عندنا ضغط عليه. طب يا جماعه الخير انتوا كنتوا فين؟ فكره السرحان ولعب مدافعين الاهلي على الكوره بس من غير ما يشوفوا مين اللعيبه اللي معاهم، فضلا عن حته الكسل. انا دلوقتي عندي مشكله. انا ممكن افهم ان لو لعب اكرم مع مروان ان المفروض هجوميا الانتاج يبقى ضعيف، ماشي، لكن دفاعيا كمان الدفاع يبقى ضعيف. طب مرتي يعني ايه؟ انا بلاقي لعيبه سارحه في ما بين خط الوسط عندنا وما بين خط الدفاع ومفيش حد معاها، اللعيبه بتعمل اللي هي عايزاه. جينا الشوط الثاني اول 10 دقائق اول ربع ساعه انت فاركو رايح عليك بثلاث اربع كور بدون داعي. طب انت كنت فين؟ انت المشكله كلها انت لاحظت ان انت خلاص فاركو بدا يكسر خطوط الدفاع بتاعك وانت مش عارف تمسك كوره وامام عندك ميت. طب كان المنطق ان انا بقوم اطلع امام وانزل قفشه كويس، واطلع يا اما، وانا في رايي اطلع مروان عطيه وانزل ديانج واخلي اكرم هو اللي ثابت، اخلي اكرم ثابت على قدام خط النص، اخلي ديانج يعمل اللي انت عايزه. طبعا انا في رايي ان اكرم كان احسن لعيب موجود النهارده.
طيب انت وصل معاك الموقف ان انت اكتر من كوره وانت مش قادر تعمل معاهم اي حاجه، طب انت كنت بتفكر في ايه؟ انت ككولر واقف تتفرج معاهم زينا، لبسنا الجون الاولاني طبعا، جون احنا طبعا هنحلله بعد كده، الجون او الجون الوحيد بتاع فاركو طبعا فضيحه. انا في رايي شايف ان دي فضيحه، ده مش جون يعني، اللي انت عملته ده فضيحه، دي مشكله. ليه؟ لان الراجل جيفرسون انكادا ده واخد الكره من الناحيه اليمين ولعبها 1-2، كريم فؤاد سايبه طبعا لوحده، عبد المنعم ما تفهمش بيصلح له الكره عايز ايه اصلا، والراجل حطها في سقف الجون وتمام من غير ما حد يعمل له اي حاجه. يعني انا عايز افهم هو يعني حكايه الشوط الثاني بالذات ايه فكره الار 2 في لعيبه الاهلي؟ يعني اللعيبه كلها عايز تحط ار 2، مش فاهم انا في ايه يا جماعه؟ ما نلعب، طب نجيب جونين 3 4 وبعد كده نعمل ار 2 هات زي ما انتوا عايزين، لكن كل لعيب عايز يحط ار 2 مره بقى تيجي في الشلاحات ومره فوق الجون ومره مش عارف تيجي في صدر اللعيب. طب يا جماعه ما هم خلاص حفظوا انت عايز تعمل ايه، انت بتاخد الكوره بتدي لنفسك المساحه والزاويه عشان تحطها ار 2، هو حفظ. ده فضلا ان احنا عملنا الكلام ده كله تاني من ناحيه الشمال بس. كان المنطق ان انت لقيت طاهر بالمنظر ده، صحيح طاهر الشوط الثاني اتفتحت قدامه مساحات كبيره لما فاركو بدا يهاجم، فبدا تحس انه بدا ياخد نفسه ويجري بقى في المساحات اللي هو بيعملها دي كلها، لكن في الاخر الانتاج بتاعه ايه؟ كرة بتلعب بالعرض تمام، مش فاهمين هي جت لمين، حظه حلو جت لحسين الشحات، حسين الشحات طبعا حطها وحش برده، كان عايز يحطها ار 2، المهم ربنا ما كرمش خبطت في الولا اللعيب وجاب جون، فبقت 2-0 او انت في اونطه يعني. فطبعا دي حاجات، دي كلها حاجات يا جماعه الخير لازم نحاول نفوق شويه. رساله مني بقى للكابتن محمود الخطيب، انت فاهمين ان انتوا جبتوا الراجل اللي هو مصري اللي شغال في قطر، لاعب بيلعب في قطر ده، ماشي حلو، انا ما اعرفش مستواه اصلا هيبقى كويس هيبقى عشان مش حاجه مش فارقه معايا، بس لازم يكون في محترف مساك جامد مع اللعيبه اللي موجوده، سواء محمد عبد المنعم كمل او محمد عبد المنعم ما كملش. النهارده محمد عبد المنعم عامل غلطتين كوارث فيهم، كوره اللي كان الشناوي هيتكسر فيها دي في اول الشوط ما تفهمش هو بيعمل ايه، وكوره ثانيه برده في الشوط الثاني غير الكوره اللي مصلحها اصلا جيفرسون انكادا اللي دخلت فينا جون. فلازم يكون معانا مدافع جامد، لازم يكون معانا حد في خط النص، لازم نفهم بقى المشكله بقت فين دلوقتي. يا اما انا بغير طريقه تشكيل خط النص، بغير وضع اللعيبه دي، بغير بقى بدل 4-3-3 العبها 4-2-3-1، العب 4-4-2، العب زي اعمل اي كان انت عايز تعمل ايه، المهم في الاخر ان ما يبقاش عندي المساحه اللي بين خط النص وخط الدفاع تبقى مفتوحه بالمنظر ده، لان اي لعيب عنده ب 2 جنيه كوره هيعرف يروح علينا ويعمل بدل الجون 2، ما هو ما ينفعش يا جماعه، فاركو ده بينافس على الهبوط، لما بالمنظر ده يجي عليه يجي له فرصتين او 3 وما يجيبهمش، وحظنا حلو ان هو جاب جون واحد، يبقى انا بعد كده لما اجي العب بيراميدز هعمل ايه؟ ده بس كل اللي انا عايز اقوله، السلام عليكم.